السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله هذا غيكون اول فيديو بالنسبه للناس ديال الكاتريام اني بيوف بطبيعه الحال. وان شاء الله غنحاولوا نحطوا جميع الدروس ان شاء الله ديال الكاتريام اني، وان شاء الله داكشي يكون في الوقت ديالو كيف ما وعدناكم. اذا ان شاء الله غنشوفوا البروميير كور لي راسين كاري اللي ديجا كاينين الناس اللي قراو وكاينين الناس اللي ما شافوش داك العام. علاش؟ حيت كاين واحد لو كور في الدوزيام اني اللي كنسميوه لي نومبر ريال. هاد لو كور كاين الناس اللي يقدروا يوصلوا ليه، ما نتوما عارفين دابا كاين كورونا وكاين المرض، داكشي علاش كاينين الناس اللي استطاعوا انهم يوصلوا لو كور ديال لي نومبر ريال وقراو لا بارتي ديال لي راسين كاري، وكاينين الناس اللي ما قدروش انهم يوصلوا لهاد لو كور، وغيكون هذا غيكون اول مره غادي يقراو هاد لو كور. اذا حنا ان شاء الله في هذا الفيديو غنطلقوا كانك عمرك شفتي لي راسين كاري. دونك تبع معايا مزيان. بروميير كور لي راسين كاري، غنبداو بلا بروميير بارتي. دائما كيف ما شفتوا الفيديو ديال السانكيام غادي يكون عندي غيكون عندي واحد البلاي ليست اللي فيه لو كور كامل، وغنبقى ندير دي بارتي اللي غيكونوا مقطعين واضح. لا بروميير بارتي لا ديفينيسيون دون راسين كاري، وكذلك غنشوفوا لي راسين دو كاري بارفي واضح. الوغ شنو كنعني بأون راسين كاري؟ الا بغيت نعرف اشنو كنعني بأون راسين كاري، دونك غناخد باغ اكزومبل لا راسين دو ا، واحد لو نومبر باغ اكزومبل لا راسين دو ا. الوغ شنو كنعني بأون راسين كاري؟ هاد لو سامبول اللي هو على هاد الشكل كيتسمى لا راسين كاري. La racine carrée de quoi? La racine carrée de A. Avec A est un nombre réel. Alors là, il existe par exemple un nombre qui est la racine de A. La racine de A est un nombre. Alors on prend égal à B par exemple. Donc la racine de A est égale à B. Donc là, le nombre qui est la racine de A, ou quelle que soit une racine d'un nombre réel، شنو خاص يكون عندي؟ خاص يكون عندي واحد لي كونديسيون. ما كنجيش ونكتب لا راسين دو كيلكو سوا، لا، خاصني نعرف هاد لا راسين امتى كنكتبو. لاحظ معايا مزيان، عندي هنا لا راسين دو ا ايت ايغال بي، دونك هنا عندي واحد لي دو كونديسيون اللي خاصني توجور نرد لهم البال، مهمين بزاف وكيتسماو دي فوت غراف اللي كيديرهم التلاميذ. لاحظ معايا هاد لو نومبر اللي هو اونتر لا راسين اللي هو لو نومبر ا، توجور هاد لو نومبر خاصو يكون ان نومبر اللي هو بوزيتيف. هاد لو نومبر اللي هو اونتر لا راسين كاري توجور خاصو يكون ان نومبر اللي هو بوزيتيف او لا يساوي ليا زيرو، ما كاينش اشكال. الا هاد ا خدا 1 2 3 4 ما كاينش اشكال، الا خدا ليا زيرو ما كاينش اشكال. ولكن ا خاص يكون خاص يكون بوزيتيف او نول، ولكن ما يكونش نيجاتيف. دونك خاصني نعرف بان توجور ا est un nombre positif اللي غنكتبو بهاد الترميز اللي هي ا سوبيريور او ايغال ا زيرو، يعني ا سوا يكون كبر من الزيرو ما كاينش مشكل او يساوي لي زيرو. اللي مهم شنو هو انك ما تكتبش ليا ا est un nombre négatif، هادي ما تكونش واضح. دونك توجور لو نومبر اونتر لا راسين est un nombre positif واضح. الوغ غنمشي دوزيام نومبر اللي هو بي، اللي هو الريزلطا ديال هاد لا راسين دو ا. هاد لو نومبر بي اوسي عنده عنده اون كونديسيون. شنو هو انه لاحظ معايا شي حاجه اللي لوجيك اللي سامبل غتبان لك. الا كان عندي ا ان نومبر بوزيتيف، لا راسين دو ا كيفاش غيكون؟ واش غيولي نيجاتيف؟ لا، علاش؟ حيت لو نومبر اللي هو لا باز est un nombre positif. Alors la racine d'un nombre est toujours un nombre positif. حتى هذا غيكون حتى هاد بي غيكون ان نومبر بوزيتيف. هاد السيون مبقاش كتب مزيان. الوغ بي اوسي ان نومبر بوزيتيف،
وغنكتب بان بي يقدر حتى هو يكون سوبيريور ا زيرو او ايكال زيرو، ما عنديش فيه اشكال، هادو ما عنديش فيهم اشكال. ولكن ما خاصش يكون عندي اش، ما يكونش عندي بي ان نومبر نيجاتيف، هادي ما تكونش عندي. واضح؟ دونك هادشي هادو اش سو سون دي كونديسيون اللي خاصني نكون عارفهم. ولكن كاين اللي غادي يلقى مثلا في لي زيكزامبل يقدر يلقى مثلا موان لا راسين دو 9 باغ اكزومبل، وغيلقاها كتساوي مثلا موان 3 ياك. واخا حنا باقي ما جبناش هاد لي راسين، نعطيك غير اكزومبل. غيقول لي ها هو لقيت هنا واحد نومبر اللي هو نيجاتيف. لا، هنا هاد لو سين منين جاتك؟ جاتك من هاد لو سين اللي هي اش، اللي هي في ليكستيريور ديال لا راسين كاري. دونك ما تدويش معايا على شي حاجه اللي هي في ليكستيريور ديال لا راسين. انا شنو قلت لك؟ قلت لك اونتر لا راسين il existe un nombre qui est toujours خاص يكون بوزيتيف. وكذلك هذاك الشيء اللي كيساوي لي لا راسين ديال هذاك لو نومبر خاص يكون ان نومبر بوزيتيف. هاد لو سين موا ما جاتنيش من هاد لا راسين، ما جاتنيش من لا راسين دو 9، لا جاتني اش، جاتني من واحد لو سين موا اللي جايه اش، جايه في ليكستيريور ديال لا راسين. الوغ هنا خاصني اش، خاصني نرد البال مزيان. واضح؟ دونك هادي خديناها كوم ديفينيسيون سامبل على لي راسين كاري، ولكن راهم دي كونديسيون اللي خاصك ضروري ترد لهم البال مزيان. واضح؟ دونك غنمشيو لا دوزيام اللي هما لي راسين اللي كنسميوهم دي راسين ايزيال، ولا كنسميوهم لي راسين دو كاري بارفي. شكون هما هاد لي راسين؟ غنعطيهم لكم بخلاصه اللي هما اش، اللي هو ناخذهم اش واحد لوردر. لاحظ معايا مزيان، عندي لا راسين دو 1، لا راسين دو 4، la racine de 9, la racine de 16, la racine de 25, et la racine de 36, la racine de 49, la racine de 64, et la racine de 81, et la racine de 100, et la racine de 121, et aussi la racine de 144, et la racine de 169. Alors, les racines, ce sont des racines usuelles. يعني ايش؟ يعني اعتيادية. غنبقى ديما نشوفهم ايش؟ ديما غنشوفهم في لي زيكزارسيس. دونك انا واش غنبقى ديما نخدم عليهم كالكول؟ لا، خاصني نكون عارف لا فالور ديالهم ولا هي سامبل وباينه. لاحظ معايا انت، لا راسين دو 1 ايكال 1، لا راسين دو 4 ايكال 2، لا راسين دو 9 ايكال 3، لا راسين دو 16 ايكال 4، la racine de 25, 5. La racine de 36, 6. La racine de 49, 7. La racine de 64 égale à 8. La racine de 81 est 9. Et la racine de 100 égale à 10. هذا تقدر تزيد تعرفهم حتى مهمين، ولكن في الغاء شوف اضعف الايمان تكون عارف اش دو 1 à 10، تكون عارف هاد لي راسين ايزيال. La racine de 121 égale à 11. Et la racine de 44 égale à 12. Et la dernière racine égale à 13. Alors, ce sont des racines de carré parfait. هادو شنو كنسميوهم؟ هادو اللي عند الوسط 1 4 9 16 25، هادو كاملين كتسميو دي كاري بارفي. خدمناهم فين؟ خدمناهم في لي بويسونس، ومازال غنخدموهم مزيان في لي بويسونس، حيت مازال من ورا لي راسين كاري اشنو غادي يجي؟ غادي يجي اش؟ غادي عندي ديفلوبمون، الفاكتوريزاسيون، لي بويسونس، لي زيدونتيتي روماركابل، كاع داكشي اللي ديجا قريناهم مازال غنقراوه، ولكن غنقراوهم بواحد لو جونغ جديد ديال لي نومبر. شكون هما؟ سو سون لي راسين كاري. ديجا في بروميير اني قريتي اش؟ ديجا قريت ديفلوبمون، ديجا قريت الفاكتوريزاسيون، ديجا قريتي اش؟ قريتي كذلك لي بويسونس. ولكن لاحظ معايا لا ديفيرونس اونتر بروميير اني و دوزيام اني تروازيام اني هو انه في البروميير اني قريتي اش؟ قريتي هاد الشيء بدي نومبر اللي هما دي نومبر ديسيمو رولاتيف، وفي الدوزيام اني قريتيهم بواحد دي نومبر اللي هما اش؟ سون دي نومبر راسيونيل. وهاد العام ان شاء الله غتقرا اش؟ غتقرا لي ميم كور، ولكن غنقراهم باللي راسين كار. هادو هو لا ديفيرونس اونتر لي 3 نيفو. واضح؟ دونك هادي كوم ديفينيسيون لا بروميير بارتي باش كاع ما تكون طويله وتكون سامبل غنخليوها فقط عدد الحد، وان شاء الله غنخدموا واحد ليكزارسيس دابليكاسيون باش نعرفوا كيفاش كنخدم هاد لي راسين ايزيال. واضح؟ يلا خليكم معايا ان شاء الله في لا بارتي 2.